يا ربي حامدينك يا الرحمة، فرحان بها البادية وجابها لهم الله. يا ربي حامدينك من بعد سنين هما ينتظروها، والحمد لله فراش خير لهي تختار الأرض إن شاء الله ولين تخضر، وجات في وقتها في الوقت المناسب، راخيتها في مارس الحمد لله ليد في الحال. ويا ربي حامدينك بعد هذا من طول الجفاف الأرض لهي تخضر، والكسابة لهي يغنوا على العلف ويغنوا عن عدة مسائل. عام والله عامين بجهد الله، الله إن شاء الله يجعلها فراش خير وبركة لنا ولكم المسلمين. بالنسبة للسدود، السدود الحمد لله اللي فارق بالطنطان، السدود كما مثلو خنيق مسعود ما إن شاء الله، المويلح ما إن شاء الله، وضريك تي المزون مارق منها السيل جاي، ضريك حداني جيت مارق منها اللي راح تي المزون كامل يسيل، اللهم لك الحمد. وهذا فراش خير، فراش خير للكسابة، الله يغنينا ويغنيكم ويغني المسلمين. السحاب زينه تبارك الله، وراهي باده الحمد لله على هذه، هذا زيني كامل الحمد لله باده عليه. وهذا السد ديال المويلح راه تبارك الله حتى هو زين ومتلم الماء، وهذا خير للحيه. ونطلبوا مولانا الخير والخير والسلامه ان شاء الله، ونطلبوا الخير لهذه الصحراء كامله تبد بالسحاب. وهذا اللي وهذا عبيد وسالم مولي الحمد لله راه جاب مزين، والوديان الحمد لله كاملين سالوا، والحمد لله الحية فرحانين، وهذا تبارك الله كامل يفرح وزين. تابعونا معنا فلاشين وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي.